الله انتقل لك دكتور نبيل. يعني احنا تكلمنا يمكن او الكثير تكلم عن مجمع السلمانية الطبي ودور الأطباء. يعني خلينا نتكلم عن يعني نقل صورة غير حقيقية من بعض الحقوقيين عما يجري في مجمع السلمانية الطبي. أهم ملاحظاتك على هذا الموضوع دكتور؟ بس اخوي محمد شكرا. اول شيء بس بغيت اقول كلمه ان يعني النظام الصحي اللي عندنا في البحرين احنا سواء كمجمع السلمانيه او المراكز الصحيه، يعني اذا كان بنفس المستوى نفس مستوى الخدمات الصحيه المقدمه من قبل الدوله حق الناس بتضاهي يعني اللي موجوده في امريكا وكندا ترى، ويمكن في بعض الاشياء احنا احسن. يعني عندنا اكثر من 22 مركز صحي، يعني بس باقي في كل بيت بعد نسوي مركز صحي. يعني هل قد الخدمات الصحيه متوفره حق الناس والحكومه قاعده توفر الشغلات هذه. لما نرجع حق اللي صار في الاحداث هذه، زين تشويه صار حق الصورة، يعني الصورة الفعلية والواقعية الموجودة للنظام الصحي في البحرين عموما كوزارة الصحة وكنظام صحي. واحد، ثانيا من ناحية حقوق المريض اللي انتهكت في مجمع السلمانية أو في المراكز الصحية، هاي شيء يعني المريض لا الحق انه يحصل الخدمة، المريض للحق انه يوصل للخدمه قبل يحصلها طبعا، ولما يحصلها لازم يحصلها بطريقه عادله، والمريض للحق بعدين المتابعه. كل الحقوق هذه انتهكت في الفتره هذه حق مجموعه كبيره من المرضى اللي ما كانت اتي، واللي كانت اتي او الناس اللي كانت متواجده في السلمانيه او توصل للسلمانيه بطريقه او باخرى، سواء جلبت بالاسعافات، هل كانوا مرضى ولا لا، يعني هاي ممكن نتطرق لها بعدين، اللي كانوا الهنود المضروبين او غيرهم، انتهكت حقوقهم مو طبيا كانسان، انتهكت حقوقه. يعني ما تحكي عن الاشياء الصحيه وانما الاشياء الانسانيه، حقوقه كانسان لما تصك عليه تقيده وتشيره خلاص، يعني انت ما تعامل حتى كانسان. فوايد اشياء انتهكت في الفتره. دكتور يعني خلنا نتوقف دقيقه مشاهدينا مع هذا المشهد اللي راح نعرضه الان عن ما يتعلق بالانتهاكات في مجمع السلمانية والطبية وما رصدت أيضا الجمعيات الحقوقية في ثواني معدودة، وبعدها نعلق عليه. أعطيتونا أتروبين تعليقك دكتور؟ طبعا إذا سمعتوا كلمة الأتروبين اللي هو المادة هذه، هاي مادة نستخدمها حق علاج المرضى اللي يصيبهم سقطة قلبية، لما القلب يوقف أو حركته تقل، فشي يسوي ذي؟ هاي يعجل من حركة القلب. يعني استخدامه محدود جدا، ما نستخدمه بهالطريقة حق أي واحد. يستخدم في الجيش أو في الجهات العسكرية، مو بهذه المادة نفسها ولكن ليس بهالجرعة ذي. في حالات الحروب إذا وجد غاز أعصاب، زين، وطبعا ما يجي بهالطريقة، في سرنج ثاني يجي مادتين مخلوطين مع بعض. الشيء إن وجود المقطع هذه واستخدام مادة الأتروبين كان نوع من مسرحية، كانت يعني كانوا يوصلوها يعني للأمم المتحدة في بيانات بعض لا تسموهم عن المخربين، ان كانوا يبون يوهمون العالم ان البحرين تستخدم غاز الاعصاب، وسووا يعني تمثيليه ان البحرين ما كان فيها غاز اعصاب، اللي استخدم مسيل الدموع. مسيل الدموع يسبب بعض الاشياء مثل الدموع تسيل، مسيل الدموع تسيل، نعم، شويه حساسيه في الرئه وشويه حساسيه في الجلد. غاز الأعصاب له صفات مشابهة لمسيل الدموع في البداية. هي الأعراض في البداية، بس أول ثواني يمكن أول دقائق، لأن غاز الأعصاب إذا يقتل مباشرة، يعني هو غاز قاتل، زين. يعني كنت بتشوف أنت آلاف الناس ميتة، زين، هاي ما صار طبعا. فعشان نفبرك الشيء أو نسوي القصة أو المسرحية أنا أسميها، خل نخلق أعراض مشابهة لأعراض غاز الأعصاب. شيء من الأعراض هذه كانت موجودة سببها مسيل الدموع اللي هي الدموع والحساسية الجلد. أشياء ثانية كانت الإسهال اللي تصير، واستخدموا في
ماده المكسال هذه اللي هو حق الحارج. شلون تاكدتوا انه تم استخدام هذا الدواء؟ في كوارتين يعني من الماده هذه اختفت من المخازن وتوزعت على الطوارئ وعلى المراكز الصحيه، وفي صور كثيره موجوده. شنو ذي الدواء بالتحديد دكتور؟ الماده هذه اللي في ماده المغنيسيوم والالومنيوم. المادتين ذيلا اذا شربتهم بكميه زايده تسبب اسهال، وهو احد الاعراض اللي ممكن تصير في غاز الاعصاب. زين. وتسبب ضعف، تسبب حاله طبيه نسميها الكالوزز، او يصير الجسم غلوي. الحاله الغلويه هاي تسبب تشنج مثل الصرع يعني. فاحنا لما نسبب هالشغلات هي كلها كأن فعلا عندنا غاز اعصاب. لما الناس تشوف ان كان الناس قاعده تتشنج، الناس قاعده يعني فيها مثلا اسهال، فيها دموع وايد، هذه اكيد غاز اعصاب اللي تستخدم. يعني هي مسرحيه، وبعد ذلك يعطى هذا الدواء للمصاب في المستشفى. وبعدين الحين احنا اثبتنا الحين غاز اعصاب، لا طلعنا الاعراض اللي هي الاسهال والدموع وهذه، فالحين قلنا ها في غاز اعصاب، الحين خلينا نعالجه. فبدأوا يعطون الناس الماده هذه الاتروبين. فالاتروبين هذه بعد له مضاعفات، يعني ما تعطي حق اي واحد، وصاروا يعطونه يعني بجرعات عوده، لان المفروض لما يكون في تعرض حق غاز اعصاب تعطي جرعات عوده عشان يبدا تاثيره. فاعطوه جرعات عوده، بس الجرعات العوده لها مضاعفات. المضاعفات ان القلب يرجع بسرعه، دقات تصير سريعه جدا، يصير حصار في البول كرمك الله، زين، واشياء ثانيه. فصرنا نشوف المرضى اللي يجون بمضاعفات استخدام الدواء. يعني يعني جزء المسرحيه اللي صارت ان استخدموا ادويه على المتظاهرين، جربوا فيهم ادويه. زين. فهاي يعني نقدر نقول هذا تمثيل من المصاب ومن الطاقم الطبي، ام هو من جانب واحد فقط؟ لا، من الجانبين. من الجانبين. لان كان في اشتراك، يعني في صور محطوطه وفيديوهات الممثلين. يعني باختصار ان الدكتور لما يجي المصاب يعطيه بدايه الدواء الاول يسبب الاسهال، يمسحها عليه ويمسحها عليه، وبعد ذلك الدكتور يقول صوروا ان هذه الان مصاب او اصيب بغاز الاعصاب. بعدين عطى الابره، خلينا نعالجه الحين ضد غاز الاعصاب. تكمله يعني كامل. مما يسبب ايضا مضاعفات حتى على هذا المصاب بشكل اكبر مما هو عليه. طيب دكتور، خلينا اواصل في النقطه، ما هي مضاعفات ايضا هذه الماده على المريض بعد ما يعطى اياها؟ يعني يمكن الحين اللي يعني اعطى هذه الماده ممكن موجود، هو ممكن يشاهدنا، هل تظهر عليه أعراض في المستقبل؟ هل يتأثر بسبب هذا الدواء؟ الأعراض في ذاك الوقت بس، مو يعني مستقبلا. إذا أخذ جرعات أكثر يعني الدواء تأثيره يروح عقب فترة بسيطة. بس الشيء اللي بقوله أن في وايد من المسؤولين عندنا كانوا يقولون المرضى كنا نشوفهم ما فيهم دموع لما يوصلون السلماني، لان المسرحيه بدات في مركز عالي الصحي يوم هدد الرفاع، يوم راح على الرفاع. نعم اللي 700 وما ادري كم واحد اصيب. زين. فلان انعطوا هذه الماده، هاي الماده تنشف، يعني من انت الحين تعالج قاعد غاز الاعصاب فتعطي الانتيدوت المضاد، فهاي الماده تنشف، فالدموع تروح، الحلج ينشف، يصير الواحد احصار يعني ما يقدر يتبول واشياء ثانيه. اهم شيء من المضاعفات القويه اذا اعطيتها بجرعه عوده دقات القلب. دقات القلب يطق بطريقه سريعه جدا، انها تسبب تعب في جسم الانسان، يعني يتعب. فهاي اللي كنا يعني نشوفه في ذاك الوقت، بس تاثيرها 45 دقيقه ساعه بعدين يروح، الا اذا اعطيت الدواء مره ثانيه ما يتم اكثر. فيعني على المدى الطويل ما بتصير يعني ان شاء الله، يعني هاي اللي احنا نعرف عن الدواء تاثيرات اكثر. بس انه بقول شيء، ان المسرحيه هذه اللي سواها واللي كتبها ترى مو دكتور عادي، يعني في هناك قله من الاطباء تخصصات معينه اللي تعرف عن الدواء ذي واستخدامه بهالطريقه، يعني تخصصات معينه، الطوارئ، العنايه المركزه، يعني اكثر الناس اللي احنا ندري بهالشيء وشلون نستخدمه، او اذا واحد عنده خبره في الكوارث، اللي دارس كوارث يعرف عن هالشيء. البقاي ما عندهم هالقد يعني المام بهالشيء، لانه مو من شغلهم. يعني كان واحد قائد لهذه العمليه طبعا وكانت منسقه ومرتبه
عمل هذه المسرحية.